للدكتور عمار الغزي، الداعم الأول للرياضة في الزعفرانية، برعاية الاتحاد العراقي المركزي لبناء الأجسام وشركة زيونة جروب وشركة باور هاوس. ويوميا مدى يتفكر للشباب بطولة قاعات الزعفرانية، واليوم تسوي بطولة أقوى رجل بالزعفرانية. وبدأ التحدي بوزن 50 كيلو، ما يريد أبطال مبتدئين، يقول لهم رياض عمره 52 سنة اليوم وجه للتحدي، وانا صار سنة ما متمرن بيناتنا الله، سنة هذه 22 كلها قاعد. قال رياض يدفع 50 كيلو منو؟ من قاعة نمبر 1 تايم فتنس، علي سوريا، ابو سليم، بلال فوزي، كل قاعة شو اسمه محمود، شارع المعهد، الستار عطية بيها كابتن احمد الربيعي فخر العراق، عدنان ياسر، قاعة ابو سليم، قاعة سامي ظاهر الجواري. فالتحدي راح يجي بال50 وفوق، وانا هذا الوزن ما قال الله صار لي سنة، بس انا اقول لكم ترى حافر لكم حفيره. كابتن عمار والدكتور عمار الغزي جايبتهم بلاصة بال 75، فالما يقدر يدفع وزن لا يطب التحدي. يا الله، اللهم صل على محمد وال محمد. يلا جيب ال 50، هذا الدنباس 50. يلا يا عم راح الوقت، هذا اللي اخذ 50. عوف عوف عوف، انا عوف. يلا تعال تعال. يلا ما تعرف ولا؟ يا الله يا محمد يا علي، الجاه ابو فضل عباس. اذا هاي كله شنو؟ يا ملك. يلا طار الزعفرانيه. يا الله يا معين الضعفاء. وينك من القاعة؟ ما شاء الله، صلوات على محمد وال محمد. ملك الاوزان الثقيلة، يا بطل يا فحل. 5 6 ايه 7. ما شاء الله. وياك ابو علي. 8. شوف شوف. عمار الغزي، الله اكبر، واحلى رماش ليل الزعفرانيه. اقطع.